تخيل تصحى الصبح تمد ايدك على الموبايل كالعادة علشان خاطر تشوف رسائل الواتساب، بس تلاقي الشاشة مرة واحدة بقت فاضية. تفتح الواي فاي مفيش، تفتح الفور جي برضه مفيش، تفتح التلفزيون تلاقي الأخبار دي خبر واحد بس بيقول تم انقطاع الإنترنت كل العالم. سؤال ممكن يبقى خيال علمي بس ممكن بنسبة 1% يحصل. احنا لو الإنترنت فصل احنا مش هنبطل بس ننزل ستوريز وخلاص، احنا حرفيا هنرجع للعصور الوسطى في أقل من 24 ساعة. جايز بقى كوباية قهوتك وركز معايا في كابوس التقني ده. قبل ما تبدأ لايك واشتراك وفعل زر الجرس ويلا بينا. أول حاجة هتحصل هي حالة عمي كامل. خد عندك مفيش واتساب، مفيش ايميلات، مفيش جوجل ماب. طب هيطلع دلوقتي واحد يقول لي سهل، ممكن اعمل شوية مكالمات خلاص. اقول لك غلط. شبكات المحمول بتعتمد على الانترنت عشان تربط الابراج كلها ببعضها، يعني حتى الاس ام اس او المكالمات العادية مش هتعرف تعملها. تخيل فجأة العالم اللي كان قرية صغيرة قد كده هيرجع لقارات متفرقة، يعني انت مش هتعرف تتواصل مع اي حد خالص. مثلا اول يوم عدى بسلام، هنخش بقى في تاني يوم نازل من بيتك عادي راح تشتري اكل عشان تاكل، هتيجي بقى انت ايه تطلع الفيزا او هتدفع بابل باي، مش هتلاقي عندك ان الاوبشن اللي انت تدفع اصلا. وده بسبب ان الشبكات الالكترونيه مرتبطه بسيرفرات سحابيه، يعني الفلوس اللي انت بتشوفها في البنك دي مجرد ارقام وهميه مش حقيقيه. لو السيرفرات دي مش موجوده الارقام دي هتختفي ومش هتبقى موجوده خالص. ساعتها بقى الكاش هيرجع هو الملك، والبورصات العالميه هتقف نهائيا، والتجاره الدوليه مش هتشتغل، وشركات عملاقه زي امازون جوجل هتخسر المليارات. الخطر الحقيقي مش في السوشيال ميديا او المستشفيات ولا الفلوس، الخطر الحقيقي في البنيه التحتيه. حتى شبكات الكهرباء بتدور عن بعد عن طريق الانترنت، انقطاعه معناه ان مدن كامله ممكن تغرق في الظلام، محطات توليد الطاقه تفقد توازنها وتتوقف. طب هنعمل ايه لو حصل فعلا الكلام ده؟ هنا بتيجي اهميه التقنيات البديله اللي لازم نعرفها دلوقتي. اولا الميش نتورك او الشبكات المتداخله، دي تقنيه بتخلي موبايلاتنا بتتصل مع بعض عن طريق البلوتوث والواي فاي المباشر بدون النت، وبنقدر نبعت رسائل لبعض زي تطبيقات زي في تطبيق دلوقتي وده صورته. ثانيا العوده الى اوفيس ستورج او تخزين على الارض الخارجي، خلاص ساعتها مش هتنفع تخزن على الاي كلاود. الانترنت نعمه نسيناها قيمتها لانها بقت من المسلمات، بس في عالمنا الرقمي قبل واحد يتقطع في قاع ممكن يشقلب حياته. انزل بقى قول لي في كومنت لو النت فصل بكره ايه اكتر حاجه تفقدها، ولا انت مستعد ولا لا. متنساش بقى اللايك والاشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.